مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لدولتين هما الأقرب إلى قلبي، وهما جمهورية مصر العربية والمملكة المغربية. وسوف أتكلم من خلال هذين الدولتين عن المجهودات المبذولة في قطاع حساس وحيوي للغاية، وهو قطاع صناعة الطائرات. أجل عزيزي المشاهد، فالدولتين لديهما برنامج مهم يجب أن يتم شرحه والتعريف به لكافة عموم الشعب العربي، لأن هنالك دول تسعى لأن يكون لديها موطئ قدم مع الدول المتقدمة صناعيا، خصوصا وأن الدولة المصرية كان لديها باع منذ القديم في صناعة الطائرات، وكانت سباقة بافتتاح أول مصنع للطائرات في قارة إفريقيا وفي الدول العربية منذ سنة 1950، وهي تعود الآن من جديد إلى هذه الصناعة عبر فتحها مفاوضات مع عملاق الأوروبي شركة إيرباص للطائرات من أجل أن تقوم بإنشاء شركات لها داخل الدولة المصرية. وهنالك العديد من الأخبار أن الدولة المصرية سوف تعود لهذه الصناعة عبر صناعة الطائرات التجارية وطائرات النقل وما إلى ذلك. وفي هذا السياق كذلك نجد أن المملكة المغربية الآن تعتبر هي رقم 1 في إفريقيا في صناعة الطائرات، ولديها برنامج لهذه السنة في سنة 2022 بأن يتم صناعة 65 إلى 60% من مكونات الطائرات داخل المملكة المغربية، بعد أن تجاوزت في السنة الفارطة إنتاج ما مقداره 42% من مكونات الطائرات. يعني لدينا الآن التاريخ للدولة المصرية والحاضر للدولة المغربية، وكذلك الدولة المصرية تريد أن تعود إلى هذه الصناعات من جديد، وأن يكون لديها موطئ قدم مهم على الساحة الدولية. فهذا يطرح الآن لدينا العديد من التساؤلات. أولا، أين وصلت المفاوضات المصرية مع عملاق صناعة الطائرات الأوروبي إيرباص؟ كذلك ما هو حجم الاستثمارات وعدد الشركات داخل المملكة المغربية الناشطة في قطاع صناعة الطائرات؟ وهل المملكة المغربية أصلا اقتصاد يمكنها من الدخول والمنافسة في مثل هذه القطاعات الضخمة؟ لأنه حقيقة لاحظت أن الإخوة في الشرق الأوسط وفي المشرق العربي عموما ليس لديهم فكرة عن حجم الاقتصاد المغربي ومدى تنوعه، وسوف أشرحه لكم الآن بإذن الله بالأرقام والمعطيات التي استقيتها من المصادر الرسمية للمملكة المغربية ومن المنظمات والبنوك العالمية مثل صندوق النقد الدولي. كذلك، هل نشهد في الفترة القليلة القادمة صناعة لطائرة عربية 100%؟ وهل يوجد تعاون مغربي مع الدولة المصرية أو الدول العربية الأخرى في هذا القطاع؟ كل هذا وأكثر بإذن الله سوف يتم شرحه بعد هذا الانترو. وننطلق بالدولة المغربية، وسوف أقدم لكم بعض الأرقام حول الاقتصاد المغربي، والذي يعتبر 5 أكبر اقتصاد في قارة إفريقيا بأسرها، يعني يتجاوز أكثر من 50 دولة إفريقية. كذلك البورصة المغربية من أقوى 5 بورصات في القارة الإفريقية، وهي الأولى تقريبا في شمال إفريقيا. كذلك المملكة المغربية لديها سلسلة من البنوك المغربية التي لديها فروع في أكثر من 25 دولة أفريقية. إذن المملكة المغربية لديها قوة مالية من حيث التوزع للبنوك المغربية والبورصة المغربية للدار البيضاء. كذلك نجد أن المملكة المغربية عموما اقتصاد محترم واقتصاد متقدم في القارة الإفريقية.
كذلك الدولة المغربية لديها بنية تحتية متقدمة للغاية، وهي من أفضل 3 بنى تحتية في القارة بأسرها، ولديها يد عاملة متدربة ومهندسين أكفاء يقدمون جودة عالية وبأسعار منخفضة مقارنة مع الدول المصنعة لصناعة الطائرات. ضف على ذلك التسهيلات التشريعية المغربية من أجل جلب الشركات الأجنبية خصوصا في قطاع الطيران داخل المملكة المغربية. والمملكة المغربية تستأثر بالعديد من الصناعات المهمة مثل صناعة السيارات التي سبق وقدمتها لكم، وتعتبر المملكة المغربية أول مصنع للسيارات في إفريقيا وفي الدول العربية بأسرها، بقدرة إنتاجية تتجاوز 700 ألف سيارة سنويا، وهذا رقم عملاق للغاية. والمغرب يطمح لأن يصل إلى 1,000,000 سيارة سنويا، وهذا ممكن. والمملكة كذلك لديها أكبر احتياطي من الفوسفات في العالم، وتصدر بما قيمته 15 مليار دولار إلى كافة بلدان العالم. وما يميز المملكة المغربية أن مصادر المياه لديها هي مصادر ذاتية، ليس مثل الدولة المصرية لديها مصادر مائية تأتيها من دول المنبع. لا، فالمملكة المغربية لديها الاستقلالية في هذه النقطة، وكذلك لديها تنوع رهيب في المعادن وفي المناجم، ولكن للأسف لا يوجد معطيات تؤكد وتحدد حجم الإنتاج وحجم الاحتياطات. ولكن أغلب الخبراء الدوليون أن المملكة المغربية لديها ثروات عملاقة من النحاس والحديد والمعادن بصفة عامة، ولكن لا توجد أرقام رسمية تؤكد وتحصر حجم هذه الاحتياطات. وحسب اعتقادي الشخصي المملكة المغربية تتعمد عدم تقديم هذه الأرقام لأنها تريد أن تتفادى أي نزاعات محتملة حول الصحراء المغربية، وحتى إن حازت ونالت عن اكتشافات في الثروات المنجمية والمعدنية وغيرها في هذه المنطقة، فلن يتم الإعلان عنها إلى حين أن تستتب الأمن 100%، وأن لا يكون هنالك مشاكل في الصحراء المغربية، وأنا أتفهم هذه النقطة. بالإضافة إلى هذا نجد أن المملكة المغربية تم تصنيفها من صندوق النقد الدولي ضمن الاقتصادات الصاعدة الأكثر جذبا في سنة 2022، يعني في هذه السنة، وكذلك نالت المرتبة 17 عالميا لمزاولة الأعمال. وتوقع البنك الدولي نسبة نمو 5.6% للدولة المغربية في السنة القادمة. كذلك توقع أن يكون هنالك زيادة في الإنتاج الصناعي بأكثر من 17%. واختتم الاقتصاد المغربي السنة الفارطة بنسبة نمو 7.8%، وهو رقم مرتفع للغاية مقارنة بالعديد من الدول المجاورة للمملكة المغربية. ويمثل القطاع الصناعي حوالي 25% من الناتج المحلي الإجمالي للمملكة المغربية، يعني تقريبا الربع. وبعد أن تعرفنا الآن على الاقتصاد المغربي وهذه المعلومات العامة التي كان يجهلها أغلب المشاهدين حول الاقتصاد المغربي خصوصا خارج قطر المملكة المغربية، وهذا ضروري للغاية حتى نمر الآن لمعرفة الصناعات المتعلقة بقطاع الطيران داخل المملكة، ثم سوف نمر إلى الدولة المصرية وآفاق التعاون بينهم كما ذكرت في المقدمة. وسوف أنطلق الآن بمقولة للمدير العام لشركة إيرباص جيري فون، والذي قال أنه لا يوجد طائرة موجودة الآن وتطير في العالم لا تحتوي على قطعة على الأقل تم صناعتها داخل الدولة المغربية، وهذا اعتراف بالكفاءات المغربية وجودة الصناعة داخل القطر المغربي. هذا كذلك ينقلنا إلى معرفة حجم هذه الصناعة وقدرتها على خلق الثورة في الدول وأهمية هذا القطاع. وما يبرز أهمية هذا القطاع أنه يستأثر سنويا على استثمارات تقدر ب10 تريليون دولار، يعني تقريبا أكبر من الناتج المحلي الإجمالي للمملكة المغربية بأكثر من 90 مرة، وهذا رقم مهم للغاية. يعني لو جلبت المملكة المغربية 200 مليار دولار من الاستثمارات سوف تصبح أكبر دولة أفريقية وعربية في الاقتصاد الصناعي، ولما لا تصبح حتى من المنافسين للأقطار الأوروبية والأمريكا والصين وغيرها.
هذا بطبيعة الحال ليس مستبعد وسوف أشرحه لكم فيما بعد. كذلك من المقرر أن يستلم العالم في السنة القادمة حوالي 22 ألف طائرة تجارية، ومن المقرر أن يتم صناعة جزء مهم منها داخل المملكة المغربية. ويجب التنويه أن المغرب حينما اقتحم هذا القطاع لاقى العديد من الصعوبات، خصوصا وأنه غير مرحب بأي وافد جديد لهذه الصناعة، لأنه سوف يصبح منافسا للدول التقليدية التي تنتج هذا النوع من الصناعات. والمغرب والدولة المصرية وبعض الدول العربية اقتحمت هذا المجال ودخلت في المنافسة، وهذا القطاع في حد ذاته دائما يتطلب بنية تحتية مهمة، يتطلب استثمارات مالية عملاقة، يتطلب كفاءات، يتطلب العديد من المقومات. وكما ذكرت لكم في بداية هذه الحلقة، فإن المملكة المغربية تنتج الآن ما يقدر ب 42% من مكونات الطائرات، بعد أن كانت قبل 20 سنة لا تنتج أي شيء. ولديها خطة بموفى هذه السنة لتصل إلى ما مقداره 60 إلى 65% من صناعة مكونات الطائرات. وسوف تكون لهذه الرؤية العديد من التداعيات الإيجابية على الاقتصاد المغربي حين تكتمل وتبلغ نسبة إنتاج أكثر من 95% من مكونات الطائرات في العشرية القادمة بإذن الله. وهذا مضبوط وفق رؤى استراتيجية وضعتها المملكة المغربية منذ سنة 2000، حيث وضعت أساسا يعتبر هو الأبرز في المنطقة الأفريقية والعربية، فنجدها وضعت في سنة 2000 خطة للتطوير الصناعي، ووصلت هذه الخطة وأعطت أكلها لنجد في سنة 2005 خطة أخرى للإقلاع الصناعي والتي امتدت إلى سنة 2009، ثم وجدنا الميثاق الوطني للإقلاع الصناعي، ومنذ سنة 2014 إلى سنة 2020 وجدنا الخطة المعتبرة في التسريع للإنتاج الصناعي. وكذلك نجد أن المملكة المغربية لديها خطة أخرى منذ سنة 2020 إلى سنة 2023 تعتني بالتسريع الصناعي، وذلك عبر التركيز على جودة البنى التحتية. وتشترك كل هذه الخطط السابق ذكرها في التركيز على التنمية الصناعية وعلى تدعيم البنى التحتية وتحقيق جودة إنتاج عالية وضمان المنافسة في الأسواق العالمية. وهذا كان له العديد من التداعيات على أرض الواقع، فنجد الآن العديد من الشركات والتي يقدر عددها ب 186 شركة ناشطة في قطاع صناعة الطائرات داخل المملكة المغربية، وتشغل ما مقداره 32 ألف عامل، منهم 40% من النساء. وهذا يدل أن المملكة المغربية لديها تنوع في الشركات، لديها تنوع في العمال، لديها الخبرات الكافية، وهذا ساهم في جعلها الأولى أفريقيا في هذه الصناعة وال15 عالميا من حيث مناخ جلب الاستثمارات في هذا القطاع الحيوي والحساس. ومن أبرز الشركات العالمية الناشطة في هذا القطاع داخل القطر المغربي أذكر لكم شركة سفران، شركة ظاهر، شركة بومباردي الكندية، كذلك شركة إيتون، شركة ستيلا، شركة الكوان، والعديد من الشركات الأخرى. وانتصاب كل هذه الشركات العالمية داخل المملكة المغربية ساهم في تحقيق عائدات مهمة للمملكة تقدر ب17 مليار درهم في السنة الفارطة. ولا يمكن أن نغفل كذلك أن هنالك بعض الشركات التي أدخلت أصناف جديدة من الصناعات داخل المملكة المغربية في قطاع صناعة الطائرات، مثل صناعة الطائرات الخاصة. من أبرز هذه الشركات التي أقحمت المملكة المغربية في هذه الصناعات الشركة السويسرية بلاتوس، والتي قامت ببناء مصنع بالدار البيضاء للتجميع الكامل لهيكل طائرة بلاتوس بي سي 12، وهذا جعل المملكة المغربية تدخل في صناعة الطائرات الخاصة. كذلك للمملكة المغربية رؤية لاقتحام مجال صناعة الطائرات الخضراء أو الصديقة للبيئة، وذلك لأنها هي سوق المستقبل. كذلك المملكة المغربية لديها بعض الشركات
الفرنسية التي تقوم بإنتاج قطاع الغيار اللازمة لهذه الصناعات، مثل شركة بيستون لصناعة قطاع غيار الطائرات، ويوجد هذا المصنع داخل الدار البيضاء. كذلك المملكة المغربية الآن في إطار المفاوضة مع عملاق صناعة الطائرات الأمريكي بوينغ، وهو أكبر شركة في العالم لصناعة الطائرات. والمملكة المغربية تريد أن يبني مصانع له تنتج الطائرات من داخل التراب المغربي، خصوصا وأن المملكة المغربية هي الأقرب إلى قارة أوروبا وإلى الأمريكيتين، نظرا لأنها تطل على البحر الأبيض المتوسط وعلى البحر أو المحيط الأطلسي، وهي الدولة العربية والدولة الأفريقية الوحيدة التي تطل على هذين المنفذين البحريين وبهذا القرب، يعني تستغل موقعها الجغرافي من أجل أن تفرض شروطها، خصوصا وأن شركة الطيران المغربية زبون وفي لشركة بوينغ، ودائما تشتري طائراتها من الشريك الأمريكي، وهذه الشركة يمكن أن تلعب دورا في جعل بوينغ تبني مصانعها في المملكة المغربية، يعني يمكن أن تكون ورقة ضغط على الشركة حتى لا تفقد زبونها الوفي. وهذا يدل أن المملكة المغربية دائما لديها خطة ورؤية دائما تسير بها من أجل ضمان مصالحها. كذلك قام المكتب الوطني للمطارات بإنشاء مخازن لتخزين وتفكيك وإعادة تطوير الطائرات، وهذا أدى إلى تراكم الخبرات ومعرفة أنواع الطائرات وتجميع مبالغ ضخمة. وحتى تلبي المملكة المغربية احتياجات هذه المصانع من الخبرات والكوادر، قامت بتدشين معهدين للتقنية المتعلقة بالطيران من أجل تلبية احتياجات هذه المصانع، ومن أجل تدريب وتكوين جيل كامل مختص في صناعة الطائرات. وبعد التعرف على أهم مميزات الاقتصاد المغربي عموما وقطاع صناعة الطائرات خصوصا، نمر الآن إلى نوع جديد من التحليلات لنعرف أهمية قطاع صناعة الطيارات داخل المملكة المغربية، والمتمثل في بناء المناطق الصناعية. ولعلمك عزيزي المشاهد، فالمملكة المغربية الآن تقوم ببناء 18 منطقة صناعية جديدة في كامل أرجاء المملكة المغربية. وأتكلم الآن عن مثلا منطقة صناعية حدودية في مدينة بوعرفة على مساحة 350 هكتار، وستوفر هذه المنصة يعني كافة قطاع الغيار للصيانة، ويمكن حتى أن تخزن الطائرات وتلعب دورا محوريا في سوق التنقلات بين الطائرات. كذلك نجد مصنعا آخر يعتبر من الأكبر في العالم، بالإضافة إلى وجود مركز تدريب داخل هذا المصنع، والذي يعتبر مقبرة للطائرات ويوجد بمدينة وجدة، ويمكن أن يحقق تكاملا مع مصانع بوعرفة. وهذه النوعية من المشاريع يمكن أن تؤدي إلى رؤية متكاملة لهذا القطاع حسب رؤية المملكة المغربية، والتي قامت بربط هذه المصانع بموانئ مثل ميناء الناظور الدولي. إذا نجد أن المملكة المغربية لديها كل مقومات النجاح داخل ترابها وتقوم بخطوات مهمة. إذا هذا يطرح لدينا الآن العديد من التساؤلات حول المشاريع التي تقوم بها الدولة المصرية، التي كما ذكرت منذ سنة 1950 قامت ببناء أول مصنع للطائرات، والذي كان تابع للهيئة العربية للتصنيع بمساحة 1,000,000 متر مربع، وقامت بتصنيع طائرات مثل طائرة الجمهورية للتدريب والتي تم اعتمادها في الجيش المصري. كذلك قامت بإنتاج طائرات مثل القاهرة 200، القاهرة 300، ونجدها كذلك تقوم بإنتاج طائرات مثل طائرة حلوان 1، حلوان 2، حلوان 3 في سنة 1990. وفي 1993 شاركت في تصنيع أجزاء من الطائرة الأمريكية F-16، وفي سنة 2010 قامت الدولة المصرية بتصنيع طائرات بدون طيار فيما يعرف بطائرات إيسان، ونجحت في تصنيع 99% من هيكل هذه الطائرة. إذن أعزائي المشاهدين، للدولة المصرية تجارب سابقة في الصناعات في مجال الطيران، خصوصا الطيران العسكري.
ولكن المفاوضات التي قامت بها الدولة المصرية في سنة 2019 وجدناها أنه في أثناء فترة الكورونا قد تم إلغاؤها، ولم يعد هنالك مشاريع حكومية في هذا القطاع. ولكن في الأشهر القليلة الفارطة وجدنا بعض البوادر التي تدل أن شركة إيرباص الآن تقوم ببناء مصانع لها خارج مدينة العين السخنة، خصوصا وأن الدولة المصرية نجحت في بناء مصانع لصيانة وتخزين الطائرات. والآن تعمل الدولة المصرية مع الشريك الأوروبي من أجل صناعة الطائرات داخل هذه المصانع العملاقة وتجميعها وتركيبها، خصوصا وأن الأرباح السنوية لهذا القطاع حسب صحيفة بلومبرغ تتجاوز 250 مليار دولار. هذا الرقم يذكرني بالمعاملات والمبادلات بين مصر والمغرب، والتي وصلت في السنة الفارطة إلى 250 مليون دولار، وتسعى الدولة المصرية والمغربية لرفعها لتصل إلى 500 مليون دولار. وهذا رقم صحيح أنه ليس رقم ضخم، ولكن هو بداية جيدة. وحسب اعتقادي الشخصي، وأرجو أن يكون هنالك قبول لدى مشاهدي هذه القناة، أنه حتى في صورة نجاح التجربة المغربية في صناعة هذه الطائرات والتجربة المصرية، فإن نتائجها ستكون محدودة، لأن المنافسة العالمية من الشركات مثل العملاق الأمريكي بوينغ والعملاق الأوروبي إيرباص لن تترك المجال للشركات العربية أو الشركات المغربية أو المصرية للمنافسة مستقبلا في بيع وفي السيطرة على سوق بمثل هذه الضخامة. لذلك أقترح، وهو رأي شخصي ويبدو أنه الأرجح، أن يكون هنالك تحالف مصري مغربي، ولما لا يمكن أن يكون التحالف عربي. فالدول الأوروبية رغم ثرائها ورغم تقدمها التقني، وحينما أرادت أن تقوم ببناء شركة لصناعة الطائرات توحدت جميعا من أجل صناعتها. فكما تشاهدون الآن هذه طائرة لشركة إيرباص، كل جزء منها مصنع في دولة أوروبية معينة، لأنهم يؤمنون بالتكامل ويعرفون أن التقدم لا يكون إلا في صورة اتحاد. وهذا يدل أن الأوروبيين نجحوا في تلبية احتياجات أسواقهم داخليا ثم المنافسة عالميا. وأقصد بالمنافسة العالمية شركة بوينغ التي كانت تسيطر على سوق صناعة الطائرات في العالم. وحسب اعتقادي فإنه يجب أن يكون هنالك حلف عربي يقوم بإنشاء طائرة عربية خالصة تلبي احتياجات سوقنا الداخلي في المرتبة الأولى، ثم ننافس بها عالميا. أرجو مزيد التقدم للإخوة المغاربة والمصريين في القريب العاجل، وأرجو أن أسمع أخبار مفرحة عن الدول العربية عموما، وأن تقتحم هذا المجال، ولما لا يكون لدينا رؤية عربية مشتركة لتصنيع طائرة خاصة بنا. وإذا أعجبتكم أعزائي المشاهدين هذه الحلقة، لا تنسوا مشاركتها مع أصدقائكم والتعريف بمحتوى هذه القناة حتى يصل إلى أكبر عدد ممكن من المشاهدين، وذلك في إطار التعريف بالجهود العربية المبذولة في القطاعات المختلفة اقتصاديا والرؤى السياسية والخطط المستقبلية للنهوض بشعبنا العربي. وفي الحقيقة كنت دائما أسعى أن أكون دائما واسطة بين الإخوة، ودائما أخفض من مشاعر الاحتقان بيننا، لأننا في الحقيقة يجب أن يكون مصيرنا مرتبطا ببعضنا البعض، ويكون تقدمنا مشترك حتى نحقق أهدافنا المرجوة إن شاء الله. لا تنسوا كذلك موعدنا الأسبوعي وهو يوم الخميس، وأراكم في الحلقة القادمة.